السلام عليكم متابعيني، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا هذا الطرشي خلال يوم واحد تقدرين تسوينه بأسهل طريقة، ناجح عندك 1,000,000%. بس هذا الفيديو ما تقدرون انتو تسوون طرشي كامل بفيديو مجرد نص دقيقة، لا. راح اخلي لكم رابط هذا الفيديو باول تعليق مثبت، تضغطون عليه راح يوديكم على الفيديو بكل تفاصيله، ناجح عندكم 1,000,000% والله بخلال يوم واحد. واقول لكم القرمشة مالته، السر مالته، كله بالتفاصيل. تعالوا وياي شوفوا الفيديو كامل.